السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد على قناة كروشيه كريمان. النهاردة إن شاء الله هنشتغل الجزء الثالث من البادي. معلش جزء البادي طول شوية، بس حبيت أشرحه بالتفصيل عشان لو حد مبتدئ ولسه بدأ يشتغل يعرف يشتغله معانا، ما يكونش عنده أي مشكلة. الجزء ده يكون قصير، إن شاء الله مش هيعدي نص ساعة، وهنكمل فيه البادي كله لحد الآخر لحد ما نشتغل الإطار بتاع البادي. هشتغل 3 غرز سلسلة ارتفاع، طبعا مكملة من نفس الجزء اللي وقفت عنده المرة في آخر الفيديو اللي فات، وهبدأ اشتغل السطر الجديد. شايفين الجزء دوت هشتغل فيه عمود بلفة ومش هكمله، هدخل في الجزء التاني دوت اعمل عمود بلفة برضو ومش هكملهم، هعملهم الاتنين مع بعض بطريقة التناقص. هشتغل 4 غرز سلسلة، دول 3 4، وهشتغل في المكان ده اللي هو اول واحدة هشتغل غرزة حشو، وهكمل 4 غرز سلسلة مرة تانية. السطر ده كله هعمله ب4 غرز سلسلة. هشتغل هنا عمود كده مش هكمله للاخر، وهنا عمود مش هكمله للاخر برضو، وهقفلهم مع بعض بطريقة التناقص بالشكل دوت. طبعا الطريقة دي احنا خدناها كذا مرة، او السطر ده عملناه كذا مرة. الفرق ان انا بشتغل بس 4 غرز سلسلة مش 5 زي ما كنت بشتغل قبل كده. 4 غرز سلسلة مرة تانية، من 3 4، وهشتغل هنا في قلب الوحدة ديت حشو، وبعد كده 4 سلسلة، اخد لفة وادخل اعمل عمود ولفة تانية والعمود التاني، وبعد كده هقفل العمودين مع بعض بالشكل دوت، واشتغل 4 سلسلة تاني، واشتغل في قلب الوحدة حشو. هكمل السطر كله بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر وحدة موجودة معايا في السطر. دي نهاية السطر، دي اخر واحدة عندي. هعمل هنا الاول 4 سلسلة، وهشتغل هنا العمودين، دي نفس الوحدة اللي انا بدأتها في اول السطر خالص. اول حاجة اشتغلتها كانت العمودين اللي هما بطريقة التناقص دولت، ده نفس المكان، وهنا هشتغل عمود كمان عشان اظبط نهاية السطر اللي هو بدل سلسلة الارتفاع اللي انا بدأت بيه السطر. شايفين عشان ده مكان الحردة فلازم يبقى مظبوط معايا. بعد كده هعمل 3 سلسلة ارتفاع، وهشتغل في الفراغات دي عواميد زي ما كنت بشتغل قبل كده برضو. 1 2 3، وبعد كده هشتغل 3 في الفراغ اللي بعده، كل الفراغات بشتغل فيها 3 عواميد. لحد الفراغ الاخير مفيش اي اختلاف. هكمل السطر كله، هشتغل في كل الفراغات ديت، كل فراغ هشتغل فيه 3 عمود بلفة. وبعد كده هيفضل لنا سطر واحد بس هنشتغل بعديه الجزء اللي هيعمل السبعة بتاعت الجنب، واللي هيخلي معانا شكل البادي من تحت مظبوط مش دائري او معدول مش دائري.
هكمل السطر وارجع لكم مرة تانية. كده انا خلصت كل الفراغات، اشتغلت فيها 3 عواميد بالشكل دوت. ودلوقتي هشتغل عمود في الاخر فوق سلسال الارتفاع بتاع السطر اللي فات عشان اظبط بيه برضو نهاية السطر يعدل معايا الشكل ده كده. ودلوقتي هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع وابدأ اشتغل السطر الاخير. هشتغل عمود هنا في الغرزة دي، شايفينها اللي هي مكان اول عمود خالص. اشتغلت عمود بلفة، بعد كده هعمل 2 سلسلة، هسيب غرزة من تحت واشتغل في الغرزة اللي بعديها عمود بلفة، غرزتين سلسلة، بسيب غرزة واشتغل في اللي بعديها عمود بلفة. السطر كله بنفس الطريقة، 2 سلسلة، اسيب غرزة وفي اللي بعديها هشتغل عمود بلفة. وهكمل السطر كله بنفس الطريقة لحد اخر السطر. يعني السطر كله تكرار بس للخطوة ديت. هكمل السطر كله بنفس النمط وارجع لكم مرة تانية. كده السطر خلص معايا. باقي عندي الغرزتين دولت. طبعا هشتغل غرزتين سلسلة، هسيب غرزة واشتغل في الغرزة الأخيرة ديت عمود بلفة، ودي نهاية السطر. هبدأ بعد كده بقى اخيط الوش مع الظهر. هجيب الجنب التاني بالشكل ده كده، انا قفلت كده طرف الخيط وهبدأ ابصه، هقفل جزء كده مع دوت. بصوا ده الوش. هجيب الظهر بتاع الشغل، شايفين ظهر الشغل باين اهو، ده الظهر. اهو ده الظهر برضو. هخليهم الاتنين كده الظهرين ناحية فوق، يبقى الظهرين عندي ناحية فوق. وبعد كده هقفل بالشكل ده كده مع بعض. تلاتة 4 5 6 وحدات، هقفل 6 وحدات او 6 فتحات من دولت. بس بعد كده عملت ايه، شديت كده بقى الوشين الاتنين جوه في وش بعض والظهرين ناحية بره. هدخل كده في العمود اللي قصادي اللي هو اول عمود، وهسحب الخيط كده منزلقة. بعد كده هعمل 2 سلسلة، 1 2، وهدخل بقى في العمود دوت والعمود اللي قصاده بالظبط، وهعمل غرزة حشو. سوري بس ولادي على طول قدامي بيلعبوا جنبي يعني. 2، وبعد كده هدخل في العمود دوت والعمود التاني وهعمل غرزة حشو. 2 سلسلة، هدخل في العمود دوت والعمود ده واعمل غرزة حشو. الفكرة في فكرة ان انا اعمل 2 سلسلة واشتغل بس فوق العمود عشان ما يكونش عندي غرز مثلا فوق السلسلة ديت فتبقى باينة قوي ان في خياطة. هوريكم دلوقتي لما اخلص شكل الخياطة هتكون عاملة ازاي. حتى الحمالات هقفلها بنفس الطريقة برضو. هشتغل على العمود الاول والعمود اللي في النص وبينهم واحدة سلسلة واحدة
واحدة سلسلة والعمود الاخير. هو اصلا كانوا 3 عواميد بس، يعني فراغين 2 بس في الحمالة بتاعة البادي. كده نفلت 6 فتحات. بصوا الخياطة دي شكلها، لكن لو انتوا عملتوا حشو فوق كله هيبقى شكله مش لطيف، يعني هيبقى باين قوي ان في خياطة مش حلوة كده. دلوقتي بقى المفروض ان احنا هنشتغل الجزء اللي هيملى ال7 اللي انتوا شايفينها وال8 ديت، عشان يظبط لنا طرف البادي من تحت، يخليه شكله كله ايه، قطعة واحدة مفيهوش الحردة ديت او الشكل البيضاوي او الدائري ده من تحت. هنبدأ نشتغل على طول بالخيط كده من غير ما نقطع. مش فارقة معايا تشتغلوا على العدل او على المقلوب، لانه كده كده السطر هيبقى سطر على الوش وسطر على الظهر. عملت غرزتين سلسلة، وبصوا اول عمود ده هثبت فيه كده بغرزة منزلقة. انا بعمل الارتفاع بتاع السطر. هشتغل 3 سلسلة، 2 3. شايف هلف بقى كده الشغل، هثبت قصاد العمود اللي قصاده بالظبط. شايفين كده؟ هدخل هنا واعمل غرزة منزلقة. شايفين انا كده عملت يعتبر سطر. هعمل 2 سلسلة تاني وثبت فوق العمود دوت بغرزة منزلقة، يعني انا كده بعمل الارتفاع بتاع السطر التاني. شايفين انا كده ارتفعت للسطر التاني. هعمل 2 سلسلة، بعد كده هشتغل 2 سلسلة مش 3. اول واحدة دي بس، او اول سطر ده اللي عملته 3 سلسلة. هشتغل بقى عمود بلفة في الفراغ اللي هو الوحيد، اللي هو يعتبر اول فراغ دوت، وهو فراغ واحد هشتغل فيه عمود بلفة. بعد كده 2 سلسلة تاني، واقفل السطر هنا كده بغرزة منزلقة. كده ده السطر التاني كده خلص. ابدا اعمل السطر التالت، هعمل غرزتين سلسلة ارتفاع واثبت الارتفاع دوت في العمود دوت بغرزة منزلقة. الف الشغل عشان اعرف اشتغل السطر التاني. هعمل 2 سلسلة، هشتغل عمود بلفة في اول فراغ، 2 سلسلة، عمود بلفة في الفراغ التاني، 2 سلسلة، غرزة منزلقة بقى هنا كده عشان اقفل السطر. يبقى ده السطر التالت. اعمل بقى 2 غرزة سلسلة عشان ارتفاع السطر التالت او السطر الرابع اسفة، واثبت الارتفاع هنا كده بغرزة منزلقة. الف الشغل عشان اعرف اشتغل السطر الجديد. اعمل 2 سلسلة، 1 2، اشتغل عمود بلفة في اول فراغ، 2 سلسلة، عمود بلفة في الفراغ التاني، 2 سلسلة، عمود بلفة في الفراغ التالت، 2 سلسلة، واقفل السطر يعني اثبته كده بغرزة منزلقة. هرجع اعمل 2 سلسلة تاني ارتفاع للسطر الجديد، واثبت الارتفاع دوت هنا، لان انا طبعا بشتغل في مكان ليه جوانب اصلا، فلازم اثبت الارتفاع كل مرة عشان الجزء ده يبقى ماسك في الحروف. والا لو اشتغلت على طول هيحصل ان الجزء ده مش هيبقى متخيط في الجوانب، لا هيبقى سايب يعني. عملت 2 سلسلة وهثبت في اول فراغ، او هعمل في اول فراغ عمود بلفة، 2 سلسلة، في الفراغ التاني عمود بلفة، 2 سلسلة، في الفراغ التالت عمود بلفة، 2 سلسلة، في الفراغ الرابع عمود بلفة، واخر غرزتين 2 سلسلة، وهثبت او هقفل السطر كده هنا بغرزة منزلقة. دي طريقة الشغل اللي هكمل بيها. هشتغل 15 سطر. عملت 2 سلسلة ارتفاع وهثبت الارتفاع بغرزة منزلقة، اشتغل 2 سلسلة، والسطر كله هشتغل عمود بلفة 2 سلسلة، عمود بلفة 2 سلسلة، لحد ما كل الفراغات عندي تخلص.
طبعا نفس طريقة شغل الجنب ده نفس طريقة شغل الجنب التاني بالظبط. لو حبينا نزود السطور عن 15 سطر اللي انا قلت عليهم، هنلاقي في الاخر ايه اللي هيحصل عندنا ان البادي من تحت هيضيق، لانه طبعا احنا بناخد من الدايره ديت، فلما ناخد منها بزياده هيعمل معانا ضيق في تحت. انا بقى هكمل كده لحد ما يبقى عندي الجزء دوت ستريت كده، يكون شكل البادي العادي، مفيهوش الشكل الدائري دوت. هشتغل كام سطر بقى؟ هشتغل 15 سطر مثلا. لما اشوف البادي هيتظبط معايا على كام سطر، بس هما تقريبا 14 او 15 سطر، من اول الفراغ الاول السطر اللي فيه فراغ واحد لحد 14 فراغ، يعني 14 سطر كده. هكمل بالشكل دوت وهشتغل الجنب التاني كمان، وارجع اوريكم انا اشتغلت كام سطر واعدهم معاكم. وكمان هقفل الحمالات عشان نرجع نشتغل مع بعض الاطار اللي بيتشغل تحت خالص دوت على طول، عشان دي نهاية البادي ان شاء الله. بصوا السطر بيشتغل معايا كده، بعمل الارتفاع وبشتغل السطر واثبته، وبعد كده ارتفع تاني للسطر الجديد واشتغل السطر كله واثبته. هكمل السطر كله. ده الشكل النهائي معايا. بصوا هعد معاكم السطور. السطر الاول في فراغ واحد كده زي ما انتم شايفين، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 سطر كده. انا خلصت الجنب التاني اشتغلته بنفس الطريقة بالظبط. ده الظهر بتاع البادي باين قوي، الظهر من الوش باين. هعدله كده، ده الوش. بقالي بقى ان انا اشتغل اطار تحت هيلف البادي من تحت، والحردة بتاعت الدراعات والصدر. عايزه اوريكم الحمالات كمان قفلتها. انا قصرت الحماله، بصوا عملتها 3 سطور بس. ممكن معاكم تعملوا سطر كمان، يعني يبقوا 4 سطور. 4 سطور من ايه؟ من اللي هو فيها فراغات ديت. انا اشتغلتهم 3 1 2 3. ممكن يطولوا اكتر من كده 4، لكن لو اكتر من كده اللي بيحصل معايا ان الحردة ديت بتاعه الدراع بتبقى واسعه قوي، بتبقى باينه قوي انها شكلها مش مظبوط. الحمالة بس 3 أو 4 سطور من اللي هي سطور مفرغة، يعني كلها على بعضها 5 سطور. اللي هو السطر الأولاني اللي هو عبارة عن السطر اللي فيه العمودين اللي بتشتغلوا بطريقة التناقص دوت أول سطر، وبعديه 3 سطور من المفرغين. أكتر من كده هيبقى الحمالة طويلة وهيوسع معانا حردة الباط. هشتغل بقى داير كده هنا وعلى الدراع إطار كده بسيط قوي، وعلى البادي من تحت. هشتغل معاكم الطريقة وانتوا هتكملوا الأجزاء الباقية كلها زي بعض. طبعا أي فتل بقى هتقابلنا في السكة هنشتغل عليها السطر دوت وهنقص الزيادات. هجيب كده هشتغل معاكم اللي تحت. طبعا الفتلة دي هشتغل عليها وانا بشتغل كده، وهقص الزيادة لما اوصل لمكان مناسب. يعني هجيب كده طرف خيط جديد، هدخل في اي مكان. البداية من اي مكان مش هتفرق معايا. هسحب طرف الخيط كده مش هربط، وهعمل غرزة سلسلة. هعمل غرزة حشو واحدة كده، وبعد كده هعمل 3 سلسلة. هدخل في اول غرزة سلسلة اشتغلتها واشتغل غرزة منزلقة بالشكل ده. بعد كده بسيب غرزة واشتغل في الغرزة اللي بعديها غرزة حشو. طبعا طرف الخيط كمان بتاع بداية الشغل اشتغل عليه هو كمان. بعد كده اشتغل 3 سلسلة واشتغل في اول غرزة سلسلة غرزة منزلقة. بسيب لها غرزة مكان ال3 سلسلة اللي انا اشتغلتهم دول، بسيب مكانهم غرزة. طبعا العمود اللي جاي مش هشتغل فيه لان انا سيبته خلاص. الاتنين اللي في النص دول 2 سلسلة، بشتغل في واحدة واسيب واحدة. دي هسيبها واشتغل في اللي بعديها، يبقى ال2 سلسلة اللي بين العمودين دول اشتغلت في واحدة منهم. الغرزة الجاية هشتغلها فوق العمود، يعني سبت غرزة من الغرزتين سلسلة. هسيب الغرزة التانية بقى من ال2 سلسلة واشتغل فوق العمود.
ممكن كده يعني اشد كده الشغل، اشوفه انيمه كده على الشغل القديم دوت او على البادي، واشوفه المكان اللي انا ينفع اثبت فيه هيبقى فين. موضوع يعني بسيط قوي، بس هي غرزة وغرزة لا، بنسيب غرزة مكان ال3 سلسلة اللي انا اشتغلتهم دول. هنلاقي نفسنا مرتين بنشتغل في الفراغ ومرة فوق العمود، مرتين في الفراغ ومرة فوق العمود. هكمل السطر بقى كله بنفس النمط، وبعدي كله لحد نهاية السطر. انا هشتغل بقى دوت كله لحد ما اوصل لبداية السطر مرة تانية، وهشتغل فوق الصدر دوت وعند الباط، وطبعا اي فتل هتقابلني هشتغل عليها. بس فوق الوحدات دول، ال3 وحدات دولت بسيب غرزتين مش غرزة واحدة، يعني بشتغل في نص الوحدة وبين الوحدتين، في نص الوحدة وبين الوحدتين، عشان الجزء ده لو اشتغلنا غرزة وغرزة هيوسع معانا والحمالة الباط هتوسع. هكمل بقى اشتغل كله وارجع لكم مرة تانية. ده شكل البادي كده بعد ما خلص. اشتغلت اهوت فوق الجزء بتاع الصدر او بتاع الرقبة، واشتغلت عند الباط بالشكل ده. اشتغلت زي ما قلت لكم هنا بشتغل في قلب الوحدة، يعني بين العمودين والعمودين اللي بعديهم وبين الوحدتين الاتنين، بسيب غرزتين مش غرزة واحدة، هنا وهنا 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 على طول، مش بشتغل غرزة او غرزة لا زي الباقي عشان ما توسعش معانا حردة الباط. ده شكل البادي، وشكله من تحت كمان بالشكل ده. بادي بسيط قوي قوي، لو كان عايزينكم تمشوا ورا التفاصيل بتاعته او ورا الخطوات خطوة بخطوة، وهيبقى سهل قوي معاكم مفيهوش اي مشكلة. ولو واجهتوا اي مشكلة اسألوني عنها في التعليقات، وما تنسوش تقولوا لي البادي عجبكم ولا لا لما تشتغلوه ان شاء الله في التعليقات. وما تنسوش كمان تعملوا لايك للفيديو وشير عشان اكتر ناس تشوفه. وما تنسوش تقولوا لي زي ما قلت لكم رايكم في التعليقات، واشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. ان شاء الله الفيديو الجاي هنشتغل فيه بلوروكات كده حلو قوي وبسيط برضو جدا. هيحتاج برضو شلتين خيط قطن سهل جدا كمان زي ده بالظبط، مفيهوش اي حاجه وشكله شيك قوي. انا نزلت لكم عنه صوره، وان شاء الله هنعمله مع بعض الفتره الجايه قريب قوي. هنزل الجزء الاول. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام عليكم.